يا إخواننا اللي بيجيب الشقة شنو؟ ممكن يكون عندك أي حاجة، لكن تقع عليك مصيبة تكرهك حياتك. صح ولا ما صح يا إخواننا؟ صح؟ المصايب بزهي زول ومزهي زول. الناس دي حسا الناس دي في السودان معظم الناس مالهم ما سعيدين. أنا أوريك الفلس ده مدن من الناس جد. أي زول مفلس بيكون متضايق. شوف أي زول بيشاكل مع الكمساري مفلس. في الحافلة إذا بيشاكل مع الكمساري وروحه محرقة ده مفلس 100%. أو عنده مشكلة مع مرته في البيت فالشاف الكمساري المسكين أصلا. يا إخواننا طيب إذا علمت أن الأرزاق مقدرة وأنها مكتوبة وأنها مقضية، الإيمان بالقضاء والقدر هو رأس الرمح في السعادة، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير، لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. وهذا يعني أن العبد المؤمن يرى وينظر إلى أقدار الله بالحكمة. ما بقول ربنا داري يعذبني، بقول ربنا داري يمتحننا، ربنا داري يرفع درجاتنا في شفاء العليل في مسائل القضاء والقدر والحكمة والتعليل. قال العلامة ابن القيم: ولقد تأملت المصائب التي تقع على العباد والابتلاءات فوجدت فيها 100 فائدة.